القصة تقول انه روبرت تم استدعائه الى مفترق طرق. مفترق طرق هو نقطة اتصال اربع طرق او اربع شوارع. هناك مفترق الطرق لقى شخص ضخم منظره غريب، اخذ منه الجيتار وضبط اوتاره بشكل غامض ورجعه إله. ورا ما قدم إله الحان عزفها قدامه بسرعة ومهارة على الجيتار اللي صار كأنه مسحور من ذيك الليلة. وهيش صار الشاب الامريكي الاسمر فجأة نجم من نجوم موسيقى البلوز، وصارت حواليه ضجة كبيرة. اما قصة صفقته ويا الشيطان فهو عززها بنفسه من خلال اغنيته المشهورة انا والشيطان، اللي من كلماتها: باكرا في هذا الصباح عندما طرقت على بابي وقلت انا مرحبا ايها الشيطان، اعتقد انه حان وقت الذهاب، انا والشيطان كنا نمشي جنبا الى جنب. القصة تقول انه روبرت تم استدعائه الى مفترق طرق. مفترق طرق هو نقطة اتصال اربع طرق او اربع شوارع. هناك مفترق الطرق لقى شخص ضخم.